السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هنتكلم عن قرعة كأس العالم بالنسبة لأفريقيا وتوقعاتي لتصفيات أفريقيا لكأس العالم. طبعا احنا عارفين إن كأس العالم الجاي هيبقى في 2026 في 3 دول لأول مرة، أمريكا وكندا والمكسيك، وبتضم 48 منتخب لأول مرة في تاريخ البطولة. فطبعا مقاعد أفريقيا زادت من 5 مقاعد ل9 مقاعد ونص. طب يعني إيه من 9 مقاعد ونص مش 10؟ هو المفروض إن 9 مقاعد يعني 9 منتخبات هيصعدوا بشكل مباشر. وليه كاتبينه نص؟ لأن في 4 منتخبات هيخشوا ملحق، هيلعبوا ملحق مع قارات تانية، ولو كسبوا ممكن يوصلوا، فهيبقى هما إيه رقم 10 من أفريقيا. لو ما كسبوش مش هيوصلوا، فبالتالي هيبقى 9 مقاعد بس. عشان كده بتتقال 9 مقاعد ونص مش 10 ولا 9 يعني. طب خلينا نشوف المجموعات اتقسمت ل9 مجموعات. بيصعد الأول من كل مجموعة مباشرة إلى كأس العالم، وهياخدوا أفضل 4 تواني من كل مجموعات. فتعالوا نشوف المجموعة الأولى فيها مصر، بوركينا فاسو، غينيا بيساو، سيراليون، أثيوبيا، جيبوتي. المجموعة التانية السنغال، الكونغو الديمقراطية، موريتانيا، توجو، السودان، جنوب السودان. المجموعة الثالثة نيجيريا، جنوب أفريقيا، بنين، زيمبابوي، رواندا، ليسوتو. المجموعة الرابعة الكاميرون، الرأس الأخضر، أنجولا، ليبيا، اسواتيني، موريشيوس. المجموعة الخامسة المغرب، زامبيا، الكونغو، تنزانيا، النيجر، إريتريا. المجموعة السادسة ساحل العاج، الجابون، كينيا، جامبيا، بوروندي، سيشل. المجموعة السابعة الجزائر، غينيا، أوغندا، موزمبيق، بوتسوانا، والصومال. المجموعة الثامنة تونس، غينيا الاستوائية، ناميبيا، ملاوي، ليبيريا، ساو تومي. المجموعة التاسعة والأخيرة مالي، غانا، مدغشقر، أفريقيا الوسطى، جزر القمر، وتشاد. طيب هناخدهم مجموعة مجموعة كده ونشوف التوقعات ونحلل كل مجموعة ومين اللي ممكن يصعد لكأس العالم. لو بصينا للمجموعة الأولى اللي فيها مصر وبوركينا فاسو وغينيا بيساو وسيراليون وأثيوبيا وجيبوتي، هنلاقي إن مصر هي أقوى منتخب على الورق في المجموعة. وليه بقول على الورق؟ لاني ما تعرفش ايه اللي هيحصل في الماتشات. فرق افريقيا كلها بقت على مستوى عالي جدا من الكفاءة، والمنتخبات بتتطور سنة عن اللي قبلها. فبالتالي انا شايف ان مصر تستطيع. هي ما فيش منافسة في المجموعة الاولى غير بوركينا فاسو. يعني انا اعتقد ان غينيا بيساو وسيراليون واثيوبيا وجيبوتي ما اعتقدش ان هم هيمثلوا اي تهديد، رغم ان اثيوبيا كانت غلبت مصر قبل كده على ارضها، بس يعني كان ماتش وعدى يعني. فبالتالي انا شايف ان بوركينا فاسو هي الوحيده اللي هتبقى بتمثل تهديد لمصر. لكن ان شاء الله نقدر نتخطى هذه العقبه، وان شاء الله مصر تقدر تصعد عن جداره لكاس العالم باذن الله. فانا اتوقع في المركز الاول هيكون مصر. بوركينا فاسو أنا متوقع إن هي هتصعد من أفضل 4 تواني. فدي أول منتخب معانا من الأربعة اللي متوقع إن هم ممكن يخشوا ملحق. لأن بصراحة بوركينا فاسو منتخب قوي جدا وكويس. لو جينا بصينا للتصنيف الحالي من الفيفا اللي هو وقت تصوير الفيديو تصنيف 30 يوليو، آه، بوركينا فاسو رقم 10. يعني لو خدنا أول 9 منتخبات من التصنيف وصعدوا، فبالتالي رقم 10 هتكون هي بوركينا فاسو. فهي يعتبر على حسب التصنيف كمان مصنفة إن هي منتخب قوي ومحترم. نخش على المجموعة التانية اللي فيها السنغال، الكونغو الديمقراطية، موريتانيا، توجو، السودان، جنوب السودان. طبعا السنغال واخدة أفريقيا آخر مرة، ففريق قوي جدا ولا يقارن بأي منتخب معاه في المجموعة. فمتوقع وبكل سهولة السنغال مركز أول وهتصعد مباشرة إلى كأس العالم. الكونغو الديمقراطية مش هتمثل تهديد كبير ليها، رغم إن المنتخب كويس، بس السنغال في مستوى تاني خالص. موريتانيا برضو منتخب كويس، وأتمنى إن هم يصعدوا. أنا أتمنى جميع الدول العربية تصعد بصراحة، بس ده مش فيديو أمنيات، ده فيديو توقعات. ومش متوقع بصراحة إن يطلع أفضل تاني من المجموعة دي. فخلينا نخش على المجموعة الثالثة. المجموعة الثالثة اللي فيها نيجيريا، جنوب أفريقيا، بنين، زيمبابوي، رواندا، ليسوتو. طبعا المنافسة هنا هتكون بوضوح بين نيجيريا وجنوب أفريقيا. المنتخبين كويسين جدا. طبعا نيجيريا مصنفة حاليا المنتخب السادس على أفريقيا، فأتوقع هي اللي هتصعد
بس مع منافسة شديدة من جنوب أفريقيا، وبالتالي أرشح جنوب أفريقيا تصعد من ضمن أفضل 4 تواني. فبالتالي عندنا 2 من ال4 اللي هيوصلوا للملحق لغاية دلوقتي، اللي أنا متوقع هيبقوا بوركينا فاسو وجنوب أفريقيا منهم. بنين وزيمبابوي ورواندا وليسوتو ما أعتقدش هيمثلوا منافسة جديدة بالنسبة لنيجيريا أو جنوب أفريقيا. عندنا المجموعة الرابعة فيها الكاميرون، الرأس الأخضر، أنجولا، ليبيا، إسواتيني، موريشيوس. المنافسة هتكون شديدة جدا بين الكاميرون والرأس الأخضر. الكاميرون منتخب بحالات، ساعات يبقى منتخب قوي جدا وينافس بقوة، وساعات يبقى في الضياع، فممكن الرأس الأخضر يخطف منه المركز الأول. ولكن مع الخبرات احنا لسه ما شفناش ايه اللي هيتم في المباريات، لكن كخبرات وعلى الورق الكاميرون رقم 1 مرشح تبقى مركز أول. وأتوقع إن منتخب الرأس الأخضر هيطلع من ضمن أفضل 4 تواني، فده المنتخب الثالث لغاية دلوقتي. أنجولا وليبيا منتخبات كويسة، لكن ما توقعش للأسف إن هم يطلعوا مركز أول، ولو إني أتمنى إن ليبيا تكون مركز أول بكل تأكيد. وحتى لو ما قدرتش تحصل على المركز الأول أتمنى إن هي تصعد كأفضل تاني على الأقل. نفس الكلام بالنسبة لموريتانيا وجميع الدول العربية، على الأقل لو ما قدروش يطلعوا كمركز أول ليه لأ وبينافسوش كمركز تاني ويخشوا ملحق بإذن الله. نخش على المجموعة الخامسة اللي فيها المغرب، زامبيا، الكونغو، تنزانيا، النيجر، إريتريا. طبعا المغرب مش هتواجه أي صعوبات في المجموعة بإذن الله. هي مصنفة رقم 1 في أفريقيا حتى الآن، فأتوقع المغرب بكل استحقاق وجدارة هتصعد مركز أول، ومش شايف إن زامبيا أو الكونغو هيصعدوا كأفضل تاني. نخش على المجموعة الستة اللي فيها ساحل العاج، الجابون، كينيا، جامبيا، بروندي، سيشل. طبعا ساحل العاج منتخب قوي، كوت ديفوار، فبرضو أتوقع إن الجابون مش هتكون ند منافس بالكفاية إن هو يصعد على حسابه، وبالتالي أتوقع كوت ديفوار إلى صدارة المجموعة. وما توقعش برضو إني ممكن يطلع أفضل تاني من المجموعة الستة. نخش على المجموعة السبعة اللي فيها الجزائر، غينيا، أوغندا، موزمبيق، بتسوانا، والصومال. الجزائر طبعا بدون نقاش منتخب قوي جدا، وأرشحه طبعا إن هو يصعد أول المجموعة بسهولة وعن استحقاق وجدارة. غينيا مش قوي، غينيا مش قوي بصراحة، مع إن فيها لعيبة كويسين، بس مش هتمثل تهديد قوي كفاية إنه هو ياخد المركز الأول من الجزائر. فبالتالي الجزائر مركز أول ومش هيبقى فيه أفضل تاني من المجموعة دي. نخش على المجموعة الثامنة اللي فيها تونس، غينيا الاستوائية، ناميبيا، ملاوي، ليبيريا، ساو تومي. تونس برضو مجموعتها كويسة، تقدر تصعد بسهولة إن شاء الله مركز أول بإذن الله. أتوقع تونس مركز أول. غينيا الاستوائية برضو مش منافس اللي هو القوي بزيادة. طبعا منتخبات أفريقيا زي ما قلت كلها اتحسنت وبقت كويس جدا، بقت كويسة جدا، ولكن برضو التاريخ بيفرق والعناصر الخبرة عند كل المنتخبات الكبيرة. فأتوقع تونس مركز أول ومش هيبقى فيه أفضل تاني من المجموعة دي. ننتقل للمجموعة التاسعة والأخيرة اللي فيها مالي، غانا، مدغشقر، أفريقيا الوسطى، جزر القمر، وتشاد. طبعا مدغشقر منتخب كويس جدا، بس طبعا أتوقع إن المنافسة هتكون بين مالي وغانا. ممكن أي حد فيهم يخطف المركز الأول، لكن توقعاتي إن مالي هي هتبقى الأول وغانا هتصعد كأفضل تاني عن المجموعة التاسعة. فبالتالي الأربع منتخبات اللي هيصعدوا للملحق من حسب توقعي بوركينا فاسو، غانا، جنوب أفريقيا، والرأس الأخضر. وبس دي كانت التوقعات. طبعا أتمنى تأهل جميع الدول العربية إلى كأس العالم، ولكن توقعات على حسب الوضع الحالي. يعني بالنسبة للأربع دول اللي هيخشوا ملحق اللي أنا توقعتهم، لو على حسب هيقابلوا مين، أنا متوقع إن ممكن اللي تصعد فيهم بوركينا فاسو. فده خير دليل إن بوركينا فاسو مش سهلة وهتتعب مصر، بس ربنا يوفق بإذن الله ونقدر نصعد. وفي النهاية أتمنى التوفيق لجميع الدول العربية. وبس دي كانت توقعاتي لتصفيات أفريقيا لكأس العالم 2026. وده كان فيديو النهاردة، كان معاكم أحمد سمير. أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.